السلام عليكم مشاهدين ديالي، لاباس عليكم؟ كيف بقيتوا؟ لاباس؟ الامور ديالكم هانيه؟ دابا ان شاء الله خوتي راه حنا خارجين انا والاخت ديالي غاديين عند الاخ ديالنا، عرض علينا نتغداو عنده. ايوا نمشيو عنده خوتي ونتغداو عند الاخ ديالي ونشاركوا معكم العشويه ديالنا. ايوا ما نخبعوش عليكم الروتين ديالنا اللي نديروه نقولوا لكم، خرجنا نخرجوا نقولوا لكم، جلسنا في الدار نقولوا لكم. والله يسر لكم الامور اخوتي والله يحفظكم لينا ودعمونا وديروا لنا j'aime، الله يوقف معاكم والله يسر لكم الامور ان شاء الله. بقاو معاكم ان شاء الله خوتي. السلام عليكم المشاهدين ديالنا، كيف بقيتوا؟ تصبحوا وتربحوا ان شاء الله. نتمنىكم تشوفوا هذا الفيديو وانتم على خير وبخير وما ناقصكم حتى خير. اليوم ان شاء الله انا واختي نعيمه ماشي ندير واحد الخريجه عند الاخ ديالي، ايوا نشاركوا معكم كلشي داكشي اللي غادي ندوزو هاد النهار كامل نشاركوه معكم، ونتمنىكم تقبلوا علينا وتدعمونا، ديروا لنا شي commentaire زوين بحالكم، الله يوقف معاكم. هانتوما اخوتي المشاهدين كنصوبوا القصيعه ديالنا. وما غير هادشي.